يدو يدو. بسم الله الرحمن الرحيم. عبود؟ يدو فتشي الباب يدو. من عند الباب؟ هذا عبود ولد السعيد ولدي. عبود؟ منو جايبنك؟ وين ابوك؟ ابوي نزلني عشان امي تربي في المستشفى، وانا يابوني هني وباكر بروح. يا امي انا باكر جايتنكم. ها؟ هذا عبود اخوه اللي ما ينزخ، مو من شويه جايبينك هني، يبون الفكه، هم يبونهم واحنا نبتلش فيهم. انا قايلت لهم ما يطرشونك من غير سونيتا. ومنو سونيتا؟ بشكارتهم بشكارتهم. بخبرك عاد عبود، تيلس تقر في مكانك هناك تطالع التلفزيون مول ما تتحرك. انسان لا يدو. انا مو بقالت لك لا تقول يدو، قول امي العود. تكبرني وانا بعدني صغيره. سيري لس هناك وتطالع التلفزيون من غير ما تفرفر المحطات وتفرفر لي راسي. عبود دخل. هد المشبه ما يخصك فيها، هدها بتنكسر. عبود دخول. فنيالي. عبود دخول. لا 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 حبيبي عيب، الكمبيوتر بيخترب. عبود دخول. واي بس خلاص انا عرفت عوقة. عبود في بطنه ديدان، علشان شي يناقص ما يقر. ام سعيد قومي سيري هاتي غشة حلول من عند لطوف ريحان. صدقتي يا امي، كان اللي في بطنه دود. انا اشوف الولد مصفر، زخوا ليه ما سير يجيب الحلول من عند لطوف. عبود دخول. ام علاوي اياني وياك انفلت، ما صدقنا على الله نزخها. انزين انا ما ابى اسير مكان. فديت عبود الشاطر اللي يسمع الكلام بيشرب الحلول وبيظهر الديدان. يلا ابويا افتح حلجك. لا لا ما ابى حلول. حبيبي عبود الحلول وايد زين، بينظف بطنك بتستوي حلو. لا لا اول خل يدو ام سلوم تشرب. ام سلوم فديتك اشربي هالقلاص، خلي عبود يشرب ونفتك. شو؟ انا توني صار طخيله ومره. لا لا تقول شي علشان ما تشرب، ما بذاتره. ام سلوم اثربي وخلصينا. ها؟ ان شاء الله ان شاء الله. ها هكي ام سلوم شربت. يلا ابويا عاد اشرب. يدو يدو انتي بعد اشربي. قايلت لك لا تقول يدو، امي العوده امي العوده. ها شربت غاوي ما شي شرات الحلول. بعد يدو ام علاوي. يا ودي اشربي خلنا نخلص. بس انا ما في بطني دود. هذا حق كل شيء وايد زين، اشربي. ايدي عورتني خلصوني. يلا عاد الحين اشرب واستوي شاطر، كل شربنا. يدو يدو بس يدو ام خماس ما شربت ليش؟ لا تقولي يدو. ناولوني الغشه. لا عبود دخول. ام سعيد في حيسه. يا راسي، بطني يعورني وراسي يعورني. حرام عليك ام سعيد، مخلينا مربوط شي مثل العنزه. خلي يصير يلعب برا في الفريج، ما بيستوي شي. فريج هني امان، بعدين ما في شي يتكسر. هذا هو مربوط ناقص، هي شو بيسوي لو مهدود؟ وي يمكن يظهر وينسى وين البيت. اندوك منو يرمس؟ هذا بيلف بك البلاد كلها وبيرجع. قوم سير العب برا، ويا ويلك كان صرت مني ولا مني. استعدوا، 1 2 3. عبود. عبود زخوك؟ ويحسبي الله عليك من ولد. تعال انزل هني. لا لا، انا ابى العب ويا القطو. مات القطو، مات. عبود زخوك. هذا وين ينزخ؟ يوم اقولكم من الاول هذا ما ينهد. عبود زخوك. خلينا نحاول بالحيلة. أم سعيد قولي له تعال خذ بيزات حق الدكان. عبود تعال خذ بيزات حق الدكان، تعال فديتك بعطيك ريالين، تعال. سوى ريالين؟ ها؟ ريالين مال الاول، الحين ما حيعطي ريالين. يلا بس شب بسك ريالين. أم سعيد حبيبتي احنا نقص عليه، طلعي له 10 بعد بس عشان نزخه. تعال ابوي تعال، هاي 10. ما با ابى نوت احمر. ايش تو؟ 100 مرة واحدة؟ انتوا بس خلوه يشوف 100. ما عندي الحين 100. ام خماس عندك؟ لا امي، انا ما عندي 100، انا عندي نوط و500. انزين ما عليه، خلي يشوفه بس. يوهو عبود 500. ها شوف 500. 500. عبود يا حسرتي على 500، يا حسرتي. ها عربون امس باكر، الحين شو بشتري اللحم؟ حسبي الله عليك من ولد، حسبي الله عليك. الله يهداك يا مخماس، 500 ما بتصير مكان، بيشوفونه فرخ بيعرفون انها مو ماله. هذا فرخ، هذا يني كان رد 500، سموني انا 500. يا حسرتي عليك يا بيزاتي، يا حسرتي عليك. أم سعيد بعدني في حيسة. أم خماس حبيبتي لا تسوين بعمرك شي عشان البيزات، البيزات تروح وتي. ها هذا عبود زخو وصل. بيزاتي. ايه هاي ام جميل، يا مرحبا. اف مرحبتين، وحدة سلف وحدة دين. ويدي حتى في السلام زطية. شوفوا المجزرة اللي مسوينها ولدكم عبود مسود الوي في دياي. هذا ولد هذا؟ شوفوا عيالنا ما شاء الله عليهم، اق ما ينسمع لهم، ملايكة مو بعيال ملايكة. لكن اللي عندكم هذا يني. صادقة ما كذبت، صادقة ما كذبتي. ياي ابن الشابه وضارب الدياي اللي عندي كلهن، تشسحن مرة تشسيح، حسبي الله عليه من ولد. ومن وين جايب من هالنشابه؟ من فلوسه. يدوه يدوه انا ييت. قالت لك لا تقول يدوه، ايش عن مكسح دياي ام جميل؟ اصلا يسوون زلاعه ما بسطار، يقولون كاك. كاك؟ يا شو تباهم يقولون؟ نقوح؟ هذيلا دياي دياي. عوروا لي راسي. وشو كل هالاغراض اللي عندك؟ من وين جايبنها؟ من دكان اغا. واي! وداعا ايها النوط الازرق، وداعا. لا 500 دسيتها. اغا قال لي ما عليه، خذ على حساب يدو بخماس. يدو انا اشتريت نمكير ولبن مثلج ولبان وطفق بوماي وثلج وكلا وسيكل ونوام. واي! لقد بلغ السيل الزبا. أنا في شيء ما سويته في حياتي إلا مرة واحدة ويا أبو خلوف ومات من بعدها. ويا الوقت اللي استخدم فيه سلاح السري هذا مرة ثانية، خوذوا هالدربي. يا الله يهداك يا بخماس، كله ولا هاي الحركة. هذا ياهل ما يفهم، تحطين عقلك بعقله، هذا وحيدنا وراس مالنا. خوذوا عني أقول لكم. يا سونيتا. ما يندرى عن عذيجة ردت من سكمكم ولا لا، وصتنها على موز. سكمكم؟ خصب خصب. انا تولهت على عبود حبيبي، ما يندرى شو اخباره. ايها عبود امي طرشنا عند يدته الثانية تتونس به شوية.